مع الشاعر المداح أو المداح الشاعر تامر النقيب. هنسمع مدح وشعر. شعر ومدح. انت عاوز مايكين عشان تضحك كده. عشان تقول ده عاوز مايكين يعني. السلام عليكم ورحمة الله. أقول لحظة خوف، عيون مليانة بالدمعة ومش بتشوف، وأم حزينة مهمومة وشايلة قلبها المخطوف، قامت من نومها مفزوعة. محمد قوم، هتتأخر على دراستك. ضربوا الجرس، نسيت بإنه معتقل وسط الحرس. صرخت بصوت مدبوح، فين الأمان؟ فين الونس؟ فينك يا عدل في البلد تجيب حقوق اللي اندهس؟ رفعت ايديها للسما وقالت يا رب، رفعت ايديها للسما وقالت يا رب انصفنا من كل الخبث. انا ولدي راح من غير سبب، ليه اتحبس؟ سكتت شويه وصوتها كان مخنوق، قعدت بجنب الحيط مش عارفه امتى تفوق. بتنادي يا ابني يا حبيبي فين خدوك؟ مش عارفه طبطك ايه في بلدنا، ليه زلوك؟ غموا عينيك بالظلم، اخاف يقولوا قتلوك. تدعي لرب السما ومليانه بالحرقه، عايشين بهم وألم وحياتنا فيها سرقه. ضربوا كمان الرصاصه دخلت في رجل اخوك. خايفه عليك يا ضنايا، احسن في يوم يبيعوك. راحت في يوم الحكم تسمع كلام قاضي، ابنك يا ستي ليه بعشت مش راضي؟ هي البلد دي خلاص ربتكوا على الفاضي. بكت وقالت خلاص ابني ده يطلع ايه؟ انتوا الكبار واحنا ولا نسوى ربع جنيه. سيبونا بس نعيش، تؤمر يا سيدنا البيت. ضحك اللي كان حالف انه يكون عادل، وقال شويه رعاع وليكوا نتجاهل. والنطق كان بالحكم تجديد 10 ايام. والام في المحكمه بتصرخ على الاحلام، يا رب انت الاول قادر على الحكام. كان الولد في القفص واقف ومتبسم، والضحكه طعنه قوي في قلبك يا متحكم. وقال لهم بس هقول كلمه، الظلم ما بيتنصف والحق بكره يبان. يمكن اكون في القفص وعليا 100 سجان، لكن يقيني بربنا اني ما باتش جعان، واني كمان انسان. وبكره جاي اكيد يحكم بعدل الله علي غدر وخان. وانتي كمان يما بس بلاش تبكي، وهي محنه وتعدي. والكل يوم يحكي اني صغير في السن، لكني ما اعرف خوف. بكره عيوني تكون متفتحه ومتشوف، ولا عمري هعرف ندم ولا حتى لحظه خوف.